قلنا الحريم ما تمونش السيارة بتاعتها. اوعى تخلي واحدة ست تمون السيارة بتاعتها بنزين، انا قلت اهو من دلوقتي. الراجل ده صعبان عليا قوي، الست عمالة تكسر في عربيته، داسها ومش وهي برضه هتجري وراه، مفيش فايدة. ده بقى شوف البنزين السيارة بتاعته يا عيني، مش عارف الخرطوم رايح فين وجاي منين. دي بقى واحدة هوب اجري اجري يا مجدي اجري بسرعة. ده بقى بعد كده ايه، دي واحدة يعني بتعدي ايه ما بين ليه اهو، احسن احسن بتتفزلك على ايه، انت بتعمل ايه، اجري اجري يا لهوي يا لهوي يا ابن الحمام اجري اجري بسرعة، بلاش بلاش تستفز حد سايق عربية، يلا مع السلامة احسن. حد قال لك تستفزه؟ تستفزوش بعد كده لو سمحت. ده بقى لما الجراد يعمل حفلة على عربيتك ما يلاقيش ويسيب كل عربيات الناس ويجي على عربيتك انت. ده واحد بيمون سيارته عادي جدا، الموقف عادي، البنزين طلع من ايه، طلع من الناحية التانية. ده انت نحس نحس. ده بقى واحد شوف السيارة بتاعته جميلة ماشي على ثلاث عجلات بس، تخيل انت لما واحد يمشي بثلاث عجلات بس. ده واحدة بتمون سيارتها وهي ماسكة الموبايل عادي ولا في دماغها اساسا، سرحانة في قصات العيال. انت يا عم انت بتعمل ايه؟ بتعمل ايه؟ ده عجلة ديت ولا دوج تاني؟ ارحمنا. الله شوف واحدة بتمون خلاص. يا جماعة قلنا الستات ما تبونش السيارات بتاعتها، احنا قلنا اهو 100 مرة وبرضه بيعملوا كده مش عارف ليه. دي بقى عربية تريلا راجعة بظهرها، انا سواق مفيش مني اتنين، العجله في ذمه الله، اتفضل يا عم طير الاطارات وطير كل شيء. قلنا بلاش بلاش. ده بقى لما تسيب سيارتك بتمون وتمشي عادي، تقعد في زرنا عادي جدا وسايبها تمون بقى خلاص، ربنا يستر على البنزينه. ده بقى شوف، ده بقى شغل دماغه بقى، الخرطوم بدل ما يلف العربيه من الناحيه الثانيه لف البتاع من الشباك. ده بقى لما ايه، لما تجيب عربيه سوزوكي مجوطي وعايز تردحها فتحط الايه الرباعه بتاعتك بس كده، ترد على العربيه بتاعتك يعني، هو كفايه عليها كده بق واحد بس. دي قلنا حريم لع حريم لع ما تمونش يا جماعه الستات، مش عارف يعني تحط بتاعت الايه بنزين. عندنا بعد كده اوبا قلنا والله هنقول برضو ده بقى شوف مش عارف يشيلها، قلنا لا انت بتعمل ايه بتعمل ايه، خد الكرسي ومشي. لا اله الا الله لا اله الا الله. ده بقى عادي نسي خرطوم البنزين في ايه، اوف خطر جدا ده والله، انت بتعمله ده والله حرام عليكم اللي انتوا بتعملوه فينا. ده واحد بقى ايه بينظف العجل بتاعه بالبنزين من كتره